هل تعلم معنى الكلمة اليابانية كاروشي؟ أو نفس المعنى باللغة الصينية غولاوسي؟ أو نفس المعنى باللغة الكورية الجنوبية هانجا؟ الحقيقة كل هاي المصطلحات لها علاقة بعدد ساعات العمل، وبما أننا نتساءل عن الأفضل بالنسبة لقطاع الأعمال والبزنس ونجاح الشركات وبخاصة فيما يتعلق بساعات العمل، هل من الأفضل ساعات عمل أقل أو أكثر من 8 ساعات؟ ما هي الظروف التي تجعل الموظف مخلص لعمله وينسى أمر ساعات العمل الطويلة؟ وإذا أجبنا على السؤالين السابقين بحلول جذرية، فهل سنحصل على شركة ناجحة بموظفين كفؤ؟ للجواب على هذه الأسئلة أنا محمد وحيد، السلام عليكم ويلا بينا. بالنسبة لساعات العمل، هذا الموضوع هام جدا وحساس. لماذا؟ لأنه يتعلق بإنتاجية الشركات واقتصاد الكثير من الدول وخاصة المتطورة منها وحتى طبعا النامية، بالإضافة لتعلقه بصحة الموظفين، الصحة الجسدية والصحة النفسية التي ممكن أن تتأثر بسبب ضغط العمل والإرهاق. لكن السؤال مهم جدا، من قال أنه يجب علينا العمل 8 ساعات؟ وكيف اعتمدت هذه الطريقة في العمل حول العالم؟ الحقيقة بين منتصف القرن الثامن عشر والقرن التاسع عشر حدث ما يعرف بالثورة الصناعية. طبعا الثورة الصناعية مو يعني مظاهرات وتخريب المنشآت الصناعية، بل هي عملية انتقال العالم من الاعتماد الكلي وبشكل رئيسي على الجهد العضلي وأيضا الفكري للبشر في العمل إلى الاعتماد على جهد فكري أكثر وآلات أكثر وجهد عضلي أقل. وبهذه الفترة كان العامل في المصنع قد يعمل حوالي 16 ساعة باليوم. تصوروا 16 ساعة باليوم، وقت مخيف أليس كذلك؟ طبعا النقابات العمالية بالولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا لم تسكت، بدأت بالمطالبة بتقسيم اليوم ل3 أجزاء: 8 ساعات عمل و8 ساعات استراحة و8 ساعات نوم. وتم تطبيق مبدأ عمل ال8 ساعات في اليوم من قبل شركة هنري فورد عام 1914. ضاعفت معه أجر العامل، لكن برأيكم هل سبب ذلك خسائر للشركة وضعف بالإنتاج؟ الحقيقة المدهشة لا، بل حققت شركة فورد إنتاج أعلى وهوامش ربح أكبر، وهذا جعل الكثير من الشركات تعتمد نفس المبدأ، نفس الأسلوب، نفس عدد ساعات العمل. ويختلف عدد ساعات العمل بين الدول، فكوريا الجنوبية واليابان قد يصل عدد ساعات العمل فيها ببعض القطاعات إلى 52 ساعة بالأسبوع. لكن الأمر الذي من المهم التحدث عنه هو بعد أكثر من 100 عام من إقرار مبدأ 8 ساعات عمل في اليوم، ما الذي تغير؟ الشيء المختلف في وقتنا الحالي هو أننا نعيش في عصر المعلومات والإنترنت والتكنولوجيا والعمل عن بعد، وبالتالي الإنجاز لم يعد يقاس بعدد ساعات العمل للموظف فقط كوقت أو فترة تواجده في مكان العمل، بل أصبح هناك أدوات قياس أخرى، حيث تشير بعض الأبحاث أنه قد يكون الموظف منجز للعمل من خلال 3 ساعات فقط من أصل 8 ساعات عمل في وظيفته. السؤال: أين الساعات المتبقية؟ أين ذهبت؟ طبعا الكثير من المشاهدين حضراتكم عندكم وظائفكم وأعمالكم، ما هو رأيكم بالوقت الضائع من أصل 8 ساعات عمل؟ الحقيقة قد يذهب الوقت المتبقي في تصفح مواقع التواصل الاجتماعي، أو شرب الشاي، أو اللعب على الموبايل، أو التحدث مع الزملاء، أو قراءة مقالات ليس لها علاقة بالعمل. لكن هل يمكننا اعتبار الموظف الذي يفعل ذلك أنه غير مخلص؟ أنت بالنسبة لك ما هو رأيك؟ بالنسبة لي كرجل ورائد أعمال لدي عدد من الموظفين في شركتي، فإن إذا كان لدي موظف يعمل 8 ساعات أو أكثر ويأتي بإنتاج 60% من حجم العمل الذي كان يجب أن يقوم به، ولدي موظف آخر يعمل 3 ساعات فقط من أصل الوقت الكامل للدوام، ولكنه ينتج 100% من حجم العمل المطلوب منه وأكثر، ويأتي بأفكار إبداعية جديدة، فإنني بالتأكيد سأكافئ الموظف الذي يعمل ساعات أقل بإنتاجية أعلى. هناك بعض التجارب التي تتعلق بزيادة أو تقليل ساعات العمل، منها خطة 80-20 التي طرحتها شركة جوجل عام 2004، وهي أن الموظف سيخصص 80% من وقت العمل لتنفيذ المهام و20% لتنفيذ مشاريع جانبية خاصة به أو أفكار جانبية للعمل. فهل لك أن تتخيل أن بريد جوجل جيميل وخرائط جوجل التي تستخدمها الآن هي نتاج لمشاريع جانبية؟ طبعا هذا شيء مدهش حقا، يعني كان نتاج 20% من الوقت أكبر أحيانا من نتاج 80% من الوقت بصيغة تفكير مختلفة. إذن الأمر لا يتعلق بزيادة أو تقليل عدد ساعات العمل، وإنما يتعلق بالاستفادة من ساعات العمل بمرونة أكثر. طبعا هناك نوع من الوظائف يجب أن يعمل شخص فيها لعدد ساعات محدد، لأن هذه الوظيفة من الوظائف التي تتطلب تواصل بوقت معين
لفترة زمنية معينة مع أشخاص أو خدمات أخرى. الأمر الغريب هو تفاوت وجهات النظر حول الوظائف، فبعض المفكرين نظروا للوظيفة على أنها نوع من أنواع العبودية الحديثة. فمثلا الأديب المصري عباس محمود العقاد كتب في مقال عام 1907 بعد أن ترك وظيفته اسماه الاستخدام رق القرن العشرين، ويقصد بالاستخدام هنا الوظيفة. أما النوع الآخر من وجهات النظر كان من خلال توجيه للناس لريادة الأعمال وشحنهم بالكثير من الكلام المؤثر ودعوتهم لترك الوظيفة وتأسيس مشاريعهم الخاصة والتخلص من ساعات العمل الطويلة. لكن ما لا يعلمه الكثيرين، على الرغم من أن ريادة الأعمال مجال رائع، لكن أنت كمشاهد إذا كنت تفكر بريادة الأعمال سأخبرك بمفاجأة. أنت بالذات أنت لن تتخلص من ساعات العمل الطويلة في وظيفتك، بل ستكون بحاجة لطاقة وجهد وساعات عمل مضاعف. يعني إذا كان موظف بدوام كامل يعمل 40 ساعة بالأسبوع، فإن رائد الأعمال يحتاج إلى 80 ساعة بالأسبوع حتى يتمكن من وضع الأساسات والأفكار اللازمة لنجاح مشروعه. إذا الأمر يتعلق بالشغف والراحة النفسية والجسدية للموظف حتى يقوم بكامل الأعمال المطلوبة منه بغض النظر عن ساعات العمل. وربما تسألون هل جميع المتطلبات تقع على عاتق الموظف؟ ما هي واجبات المدير حتى يحصل الموظف على هذه الراحة وهذا الحب لوظيفته؟ من الرائع جدا أن يجعل المدير موظفيه يشعرون بالانتماء، أقصد الانتماء للشركة أو المؤسسة. يعني بشكل أبسط تكون لديهم القناعة بأن نجاح العمل وتفوق اسم شركتهم هو نجاحهم، وأنه سيساهم في دفعهم ماديا ومعنويا للأمام. بالإضافة إلى ذلك طريقة اختيار الموظف نعم لها تأثير كبير. عندما يتقدم موظف للتقديم على طلب الوظيفة ربما يكون مبتدئ ولكن لديه الشغف والرغبة في التعلم، وهنا الأمر مدهش. بعض رواد الأعمال وأنا أحدهم وأصحاب الشركات يوافقون على موظفين مبتدئين لكن لديهم الرغبة بالتطور، وفي كثير من الأحيان هذه الرغبة مع التدريب تحدث معها مفاجأة. المفاجأة أن هؤلاء المبتدئين أصبحوا ذو كفاءة عالية وإخلاص الشركة لدرجة أنهم قد لا يهتمون للساعات العمل بقدر اهتمامهم للإنتاجية. هذا ما يفعله إيلون ماسك. في إحدى مقابلاته تم سؤالها عن كيفية اختيار موظفيه، كان إحدى إجاباته أنه لا يهتم بالشهادة الجامعية بقدر اهتمامه بالشغف والمجال الذي قد ينجح به هذا الموظف. ويقول أيضا ستيف جوبز لم يتخرج من الجامعة، ولكن إذا حظيت بفرصة توظيفه ستكون فكرة غاية في الروعة. طبعا هذا مضحك، ستيف جوبز موظف لدى إيلون ماسك. إذا ماذا نستنتج؟ إن إنجاز الأعمال اليومية بساعتين أو 3 بكفاءة عالية وإخلاص أفضل بكثير من إيهام نفسك أو إيهام الآخرين أن العمل 8 ساعات متواصلة مفيد. وأنا متأكد أن أكثر من نصف هذا الوقت سيكون الموظف في شجار مع عقارب الساعة حتى يمر الوقت بسرعة. طبعا نرجع للمصطلحات اللي ذكرناها بداية الحلقة: كاروشي، جولاوسي، هانجا باليابانية والصينية والكورية الجنوبية. وهاي المصطلحات أول ما ظهرت في اليابان باسم كاروشي عام 1978، وكاروشي تعني الموت بسبب الإرهاق. وأول حالة حدثت عام 1969 اعتبروها حالة كاروشي، حيث توفي شخص يعمل في صحيفة يابانية شهيرة بسكتة دماغية بسبب ضغط العمل الكبير الذي كان يتعرض له. وراح أحاول أختصر في القاتمة من خلال نقاط معينة. النقطة الأولى: هناك خلط عند الكثير من الناس وبشكل خاص في دول العالم الثالث أن العمل لمدة 8 ساعات هو عمل حقيقي، لكن هذا الشيء خاطئ 100%، حيث أن الإنتاجية للشخص تأتي أولا قبل عدد ساعات العمل، وثانيا الدقة والمبادرة الإيجابية أهم بمراحل من رقم عدد ساعات العمل. لذا فإن أغلب هذه الدول غير قادرة على المنافسة مع دول تمتلك مفاهيم الإنتاجية والإبداع. المشكلة الآن في أوروبا وأمريكا في الفترة الأخيرة أن قيم العمل الحقيقية في أوروبا وأمريكا في حالة انخفاض لأسباب كثيرة، أحدها ظهور جيل من الشباب المدلل الذي لا زال يتمتع بآثار الوفرة الاقتصادية السابقة، وبالتالي تشكل وعي جمعي وثقافي منخفض الجودة بالنسبة للأعمال ومرتكز على أعمال المدى القصير، وهذا أحد المؤشرات السلبية لاقتصاد هذه الدول. في النهاية لا تطلب النجاح ولا تتوقعه على مستوى الفرد أو المؤسسة أو الدولة إذا لم يكن عملك ذو قيمة حقيقية مطلوبة في السوق العالمي لمجرد أنك تعمل 8 ساعات أو 10 ساعات أو حتى 14 ساعة. هذه الفكرة التي حاولت أن نشرحها لكثير من الموظفين في شركتي من الدول التي تمتلك ثقافة تعد عدد ساعات العمل، لأنني أفضل كما قلت سابقا موظف واحد ذو إنتاجية حقيقية وقيمة عالية يعمل بأقل من 8 ساعات، أفضلها على 10 موظفين
يعملون أكثر من 8 ساعات دون إنتاجية حقيقية. لذا النجاح في عالم المنافسة العالية العالمية يبدأ في العقلية هنا. إذا كان لديكم أي اقتراحات أو تعليقات على هذا الموضوع يرجى مشاركتنا بها ليستفيد منها الجميع. شكرا جزيلا. السلام عليكم.